بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قصيدة الحسنى. حمدت الله رب العالمين على النعماء حمد المخلصين، أصلي بعد حمد الله تترى على الهادي نبي المرسلين. فيا رب احمني من شر نفسي وشيطان ومن كانوا خونا، ومن مرض وآفات وغم، ومن فتن دهت جسما ودينا. بجاه المصطفى الأسنى مقاما، حبيبي رحمة للعالمين، محمد النقي القلب حيا وميتا فهو أزكى الطاهرين. هو المدثر المذكي خلقا، هو المزمل المقري سنينا، رفيق منة الله حريص عليكم أيها المستسلمون. فصيح دهتم ورع عفيف وسيد ولد آدم أجمعين، جواد صاحب الدرجات بر، دليل الطالبين الحائرين، عطوف سيد الثقلين راج، ورحب الكف للمسترفدين، نبي الراحة الدوما، فطوبى لمن لبوا وتابوا مصلحين، مقيل مغنم عبد صبور، وإن الله عند الصابرين. جليل جهض منذ السيف نذب، ضياء دامغ المستكلبين، وكاف مكتف قطب همام، ومكفي ولي الصالحين، مهيمننا ومصلحنا شفيق، مقيم السنة الغراء فينا، وخاتم أنبياء الله طرا، وخاتمهم فتب المنكرون. فلا يرجو النبوة بعد هذا سوى من كان دجالا لعينا. فلعنة ربنا أعداد رمل على الأتباع والمتنبئين. كفيل صاحب النعلين ليث، وصاحب منبر والي لينا، وممنوح وموعظة أبو القاسم العالي أبو للمؤمنين، رشيد صاحب الآيات يهدي من استهدوا فرادى أو ثبينا، وآمرنا وناهينا وقاض، طبيب لحظه يشفي الحزينا، قسيم مؤمن منج وسيم، جسيم فاق كل الفائقين، خليل الله محمود شهاب، شكور شاكر للمحسنين، خبير حامل للواء حمد، وحماد حميد العارفين، وحمد أحمد المختص حمدا، فإن الحمد كان له قرينا.
سمي صين النبأ ومرء عظيم عصمة المستعصمين وأنور بارع فهم بديع ومرحمة الإمام العاملين ودان خير زلف رجيح وأواه وبدء المخبتين كليم الله إكليل مبر وفيئتنا إذا نحن ابتلينا وذو شرف وذو مجد كريم وأذن الخير خير السامعين وذو تاج وذو خلق عظيم ويروى كان قرآنا مبينا وصادقنا ومصدوق وصدق وأصدقنا مصدق صادقينا وإن الله أرسله سراجا ومصباحا هدى نورا مكينا ومفتاحا لجنات إماما ومأمونا ومدعوا أمينا وجدا خيرة الله مضيئا ورضوانا له علما متينا هو المدني مستغن مبيح مدينة علم رب العالمين ومبتهل ومثبت كل أمر على مأواه خير المثبتين حجازي مزيل كل شرك بدا في الناس أحقابا مئينا شريف هاشمي يثربي وقرشي إذا ما ينسبونا صراط الله قائد كل خلق ولم نر مثله في القائدين وفاضل كل خلق الله شاف بطب الخالق المرض الدفينا وحيد ناصب الأحكام مجد وناشرها وكان بذا قمينا وواضع إصرها عنا فشكرا وواعدنا وسيدنا يقينا وعاملها وصادعها امتثالا وكان لأمر خالقه ضمينا وشارعها وصاحب شرعهما أتم شريعة وأتم دينا سميع ناطق بالحق حق وكان الحق فطرته وطينا حنيف عاقب ياسين أمن نجيب ذو جدود منجبينا نجي الله موصول شهير هدية ربه للمهتدين حكيم حاكم داع ومحي قلوب الرانها ذنب الريونا ومشهور مصارع كل قرن وأعطي مثل قوة أربعين وسلم للذين أتوه سلما وحرب للذين يحاربونا وسيف الله سل على عدو إذا دارت رحى حرب طحونا ومتلو عليه الوحي تال وصول واصل ما يقطعونا وعز العرب مقتصد بليغ ويقل الله قوما مسرفينا وجبار على الكفار بشرى لقوم مسلمين ومخلصين علي كامل قمر منير وقيمنا ونحن به هدينا
أجير ناصح مستغفر من غفور للعصاة النادينا مقف ضارع بشر يقينا ونص بذا فتب الجاحدونا شفوق نابذ عذل حنان وتذكرة لمن يتذكرونا أسد الناس أوفاهم ذماما وأنفسهم إمام العاملين أشدهم وواف المعي وأمجدهم وأوسط ماجدينا وأتقاهم وأخشاهم لرب وأعلمهم بما هم يجهلونا وأجودهم وأحسنهم نجيد وأرجح كلهم عقلا رزينا وأشجعهم وأصدقهم حديثا وأرحمهم وأول المسلمين ومسعود ومختار منيب فواتح نور علم العالمين نبي للملاحم ذو السرايا وقتال قتول الشاتمين ملقا آية قرآن كريم وذكر الله خير العالمين وغالب كل ذي جيش عظيم بنصر الله خير الناصرين وصاحب كوثر الباري فيسقي كراما منه نعم المستقونا وصاحب حوضه المورود نرجو له كأسا دهاقا واردينا رؤوف سيد الكونين هاد ومهدي وسابق سابقينا وتنزيل وضحاك ضحوك ومصلح ما عسى ألا يكونا علامة قدرة الباري فلاح مقدمنا شفاء المفلحين ميسر شرعه عملا وفجر ومخبر حكم ما لا يعلمونا حليم عدة ومبيد شر وقد ملأ السهولة والحزونا ورهاب ورجل الشر زاهي سديد زاجر المتهتكين وأبلج أبيض الأعضاء حسنا أغر الناس أحسنهم جبينا وحمطايا وحميا طاحيد وقد ما يا إمام المتقين أخونا هو أزكى آخرايا أسد وأمة للمقتدين هو الحكم الحلاحل ماذا وفي العقبى خطيب الوافدين وخير فارق فارى قليطا وتلقيط مبشر يائسينا مهاب مرتجانا طاب صفوح صفوة في الطيبين رضي ذو المكانة مرتضانا سخي ذو عطايا مزدرينا وميزان وبرهان بيان أمان الله عند الخائفين معزر كل جبار عنيد مصافح كل من أمسى قطينا وخير الأنبياء المقتفي إذ قفاهم وهو خير المرسلين مليء دعوة التوحيد بدر
وشمس لا كشمس المبصرين، غفور صاحب المعراج ليلا على حتى تخلف طور سينا، رفيع الذكر ذاكرنا وذكر ومذكور مذكر تائبينا، صراط مستقيم مستقيم وذكار وخير الذاكرين، مفضلنا وفضل الله طه ومفضل ومعلينا سكونا، ومؤتمن مهاجر مولد مع أبي بكر وما أعلى خدينا، وممنوع ومنحمنا وموحا إليه العلم فوق الأعلمين، زكي عادل طاسين أنقى معلم حاضرين وغائبين، ودار الحكمة العليا ومؤتن جوامع كلمه عقدا حسينا، ومطلع ومطلعنا نجي منادي الناس إياكم وزونا، محرم كل ما يأتيه وحي به لم يأل جهدا أن يبينا، محلل ما أحل وما أتانا فآمنا به وبه رضينا، أحاديث النبي محرمات كمثل كتاب رب العالمين، ولم ينطق بهن هوى ووهما فهن الوحي لكن ما تلينا، وقد لعن الذي قد شك فيها، غدا يدري الذي ظن الظنونا، ورد حديثه فسق وكفر ويكفر من يظن به مجونا، وصنديد قثوم كان بشرى لعيسى وهو أقرب مبشرينا، معقب أنبياء الله طرا ومعلن حكم رب المعلنين، وعبد الخالق اسما في جبال وأولهم وآخر مرسلين، نبي الرحمة الكبرى وجيه ومرحوم رحيم الراكعين، شهيد شاهد ما كان حيا ومشهود الملائك سائحين، خطيب الناس مبعوث لبيب، خطيب الأنبياء السالفين، وكان خطابه نورا فطوبى لمن سمعوا له في الدهر حينا، وذو فضل وذو عز هجود وعبد الله رب العابدين، مجيد نعمة الله وغيث وأمي غياث الطالبين، خليل قاسم والله يعطي ولم يلفظ بلا للسائلين، حفي جامع ملك مليك نذير منذر للطائعين، نصيح خاضع لسن حبيب محجتنا وأولانا يقينا، وأول شافع ومشفع بل هو الفتاح باب الشافعين، سبيل الله من سلكوه فازوا بفردوس وعدل خالدين، وكيل صالح متوكل في أمور الدين تكلانا رصينا، وأكثر أنبياء الله جمعا و
وأكرم ولد آدم أكتعينا رقيب آخذ الحجزات حفظا من النار التي للكافرين وسيلتنا نسيب مستعيذ ونجم ثاقب للمدلجين وثاني اثنين في غار بثور تقي حافظ للمحجرين محيد حائد قسم وواف وفي واعظ من يجرمونا بصير حاتم حامي مراض بشير للكرام المحسنين مجير فاتح عاف نبيه وكان لآي قرآن مبينا حسيب حاشر قسم طهور مطهرنا مطهر راغبينا تهامي صفي الله جد مقدس وخير مقدسينا وروح ذو هراوة سرخليطس وزاهرنا وأجمل زاهرينا سنايا ضيغم شهم مشير وفاروق وخير الفارقين وفرد راكب جملا سريع وعاضدنا وذخر الراشدين خليفة ربه في نشر دين ونصرته وخير الناشرين وجواد عماد عمدة قد أقام الدين أركانا وبونا حبيب الله باه حاط حاطا بهي بل بهاء أجملينا ثمال للأرامل واليتامى وكان لعصمة الباري مصونا حفيظ واسع خلقا وعلما ومغرم أن نطيع وأن ندينا شديد خير خلق الله طرا وخير الناس خير العالمين وأطيبهم بغير الطيب طبعا وألينهم يداه القزلين قريب ظاهر جسما ولكن عظيم باطل عنا شؤونا كثير الصمت وهاب الهدايا ومنتجب ومنتخب يقينا وروح الحق روح القدس مولا وروح القسط عند المقسطين وسعد الله سعد الخلق فخر سعيد الأولين والآخرين محرضنا على تحصيل علم بأقصى الملك بل لو كان صينا عليم عالم بحر ملب زعيم الأنبياء الغابرين صبيح ضابط سند زكي وشكار وزين الكائنا معين مخلص متضرع في عبادة ربه يبكي أنينا مؤيده ومنصور سلام ومنتصر وناصر صارخينا مبلغ حكمه مهد عزيز معززنا إمام العالمين ومغن سابق عربا غني بقلب أين منه المكثرون وبحر زاخر عين ونجم وبرقيطس وحامي المرملين وشفن ناجز متربص في أمور نالها المتربصون إمام الخير أعلى مجتبانا نقيب منتقم في المنذرين
وعين العز معروف عفو لنا فرط تقدم كي يعينا ولولا سيدي ما كان كون فكان وجوده ما أمعينا حوى أسماءه العليا نشيدي كمسك في المحافل طاب جونا وزنت بها النشيد فجد سعدي كدر زان أصدافا ملينا شفاعته العريضة عدة لي ومأمولي ومالي مستبينا أتحرمني شفاعته فلا لا فإني مسلم الرب يمينا نعم عاص ولكن ليس جرمي بأعظم من خوانك كي تهينا وجل الذنب لي وأجل من ذا جداك وأنت خير المجتدينا فلا تفعل بنا ما نحن أهل له إلا لكم من خاسرين بل افعل ربنا ما أنت أهل له وارحم فكنت به قبينا خفي اللطف أدركني بلطف وحزبا يسمعون ويقرؤونا وصحبة مصطفانا أرتجيها بفردوس لأخدمه قطينا ورؤيتك التي تمسي نعيما سواها ما تسر الناظرين وهب للروح والريحان ربي بجنات العلا والحور عينا وأنت الرب فارحمني فإني دعوتك مستغيثا مستعينا فيا اللهم ثبتنا ثباتا على الإسلام حتى لا نخونا وحبب كل ما ترضى إلينا ووفقنا لما يجدي أمينا.